كما قال خوي كريم ما متحاربين. شنو احنا شنو اللي يوصل للعنبر اللي باش نخدم حاجه فيه؟ عم تخرجوا في بيهم هما هذا الشك فيه. نربطها نلوج بالانترسيكسيون ونشد زوز فيو ولا اطول هذه ولا هذه ونعمل يدي هكا او ونرد. فهمت؟ تربطها تعطي لي ربطه باهي خاطر هكا باش ناخذ عقدتين في واحد وهي واحده. تديش بعيد هكا. صحيح؟ اربطها بعد صحيح؟ احنا ربطناها هكايا نقلبها ربطناها هكا ربطتها انتي به ربطتها سلك وانا ما ربطتش راي ديما ربطتي C'est bon, train ça va là. انا ساعات تو كيما كتبت مريومة الطريقة نتاع مريم تو انتم عملتوها الطريقة نتاع مريم اسهل وخير ونعملها بعقدة برك علاش خاطر انا الطريقة هذه تعمل عقدة الاولى والعقدة الثانية ومن بعد عقدة تولي ساعات اللي ما تنجمش روحها تجي معقودة برشا ومتبدا كل شيء ماشي عمد مريم ما عمد مريم احنا هي تشوف فينا دونك وقت اللي انت تجي باش تخدم لها هما اللي يدوروا عليها صحيح ثلاثة على الخليفة هي انا باه احنا تمنا الوحدة نتاعنا كدوها البنات كيما انتوما الكل نحيو شوية خيط ونربط بها هذا باه باش نوريكم من توا هذي نربط لهنا نربطها لهنا ونخلي البقية مع هذيك نربط منها هكا وتشوف انت ولا ما تحطيش على الحرف تمشى تقدر ساعه تسمعها قد ايه الخيوط تبدا تطلع عيب وتطلع عيب بالفوق على مطرف على اجمل ليه توا انت ما انا عملت الطريقه الاخرى باه احنا باش نعملوها نحينا الخيط هذا شدوا هذه وتشوفوا سمر وشوفها كل شيء ما يقص منه
شفت هذي عالي برشا عالي كبير برشا هيك بيت نجم تعملو به راس الوقت نجم تعملوها على هذي متاعك انت يا امشي نجيك باش نبدو المغرفة علاش المغرفة احنا عملناها راس الحوتة شفتها هذي اللي بيسار بخذوها عالي شوية باش ياخذ الفرن نتاع شفت البنات خليها هكا ولا تلمدوا الناس الكل حطورينا وكل حاجة سهلة سهلة ناخذوا توا راس الحوتة بعد الزيت نسلكوا أنا نزيد شوفوا نحطها ونبدا نعمل فيها هكا لي بور تقدم مع هذه تقليديه نتاع بكري كانوا يعملوا هكا الحوت عندنا حوته هذه وحوته المبرومه المبرومه اللي تبدوها عايشه ان شاء الله يا ربي ان شاء الله مبروك عليكم الصحه والشفاء ان شاء الله تعملوا برشا عايشه ان شاء الله نراكم هكا في الفيسبوك شايفين وتخدموا بالبنات ان شاء الله Thank you.
Déjà, c'est une formation professionnelle privée. Faire un agrément. J'ai été théoriquement مستعرف بيه en tant que formation. Bon, ma daoula في الصناعة التقليدية والله فرحانه كثير والله ربي.